شحال هذه المراة كانت تعطي الراجل بزاف ديال الحوايج، كانت تطيب ليه، تشقى عليه، تطيب ليه كسيكسو قصيعه، فهمتيني؟ كتعطيه بزاف ديال الحوايج، تصب ليه حويجاتو وزيد وزيد مع ذلك واللي وكذلك وزيد وزيد. دابا حاليا المراة ما بقاش تعطي هادشي الراجل، شنو ولا تعطيه؟ حبيبه، كبيده، زين، فقتي، نعستي، شربتي، هالا. والراجل اش كيدير؟ هاكا الفلوس، هاكا الدار، هاكا الدراري، هاكا الطوموبيل، هاكا انا نمشيو نتسافروا هو يخلص، وهي كتقول لها حبيبه اجي عندي انا اعطيني داك الشيء. ماشي نبقى نقول لك حبيبه، غنقول لك حبيبه كويده الزين ديالي، وغتفارقني انا وياك غير الدفة ديال الطواليط. فاش تدخل الطواليط هي اللي غتفارقني انا وياك، وتلقاني مور الباب ديال الطواليط. اش كنقول لك؟ شوف démarrer مزيان، خرجها مزيان، ونبقى نشجعك بالتشجيع. الله يعطيكم الدل، اما شي الله يعطيكم الدل، الدل الله يعطيكم الدل هذا، الله يزيدكم فيه. صحاب كنقول لك يعطيك العز، ما تستاهلوش. وراه شوف، راه الانسان خصك يعطيك واحد القيمة مضافة، ماشي حيتاش كتقول له كيبغيني صافي. راه المراة راه ما كتبغي حد، المراة راه ما تتبغي حد. المراة سيري عندها قول لها واش كتبغي فلان، تقول لك اودي شحال نبغي فيه فلوس. المراة تحب المال حبا جما.